أهلا بيكم في حلقة جديدة ورحلة البحث عن فرعون موسى. في البداية هنلفت الانتباه للحاجات اللي عرضناها في الحلقات اللي فاتت. في البداية احنا اكتشفنا ان أقرب شخصية ليوسف عليه السلام هو أمحطب وزير الملك زوسر اللي بنى هرم سقارة المدرج. ومن خلال الآثار المكتشفة وجدنا اقتباسات من التوراة في سنوات متقدمة تاريخيا، وإن إخناتون في القرن ال14 قبل الميلاد اقتبس من مزامير داود. وناقشنا كمان جميع الملوك المحتمل إن يبقى واحد منهم هو فرعون موسى، وثبت إن كل ملوك الأسرة ال18 وال19 بعيدين تماما عن الموضوع ده، وده بيثبت الخطأ في التاريخ المعتمد عليه في التوراة. فهنبدأ دلوقتي نشوف إيه هي الصفات اللي المفروض تتوافر في فرعون موسى، ودي هتبقى أول خطوة للبحث بشكل فعلي عن مين هو فرعون موسى. أول حاجة معانا إن هو المفروض يكون ادعى الألوهية، لأنه قال أنا ربكم الأعلى. تاني حاجة إن ملوش موميا، وده لأنه غرق مع كامل جيشه، وحكم لفترة كبيرة تسمح ليه بتبني موسى لحد ما يكبر، ثم يذهب لمدين لفترة من 8 ل 10 سنين ويرجع تاني لدعوته. كان في بداية حكمه مسيطر سيطرة كاملة على مصر وحاكم مطاع، بس في نهايات حكمه حصلت اضطرابات عصفت ببعض من هيبته، وممكن تبقى تعرضت البلاد لحالة من حالات الفقر بعد الغنى، وده للنزلات اللي ربنا عذبه بيها. ارتبط اسم الملك ده بالسحر، لأنه كان بيروج بأن كل معجزات نبي الله موسى هي سحر، وده بيتبعه بالتأكيد نشر كتير من قصص عن السحرة. اتدمرت كامل أو أغلب المعابد بتاعته إلا إذا كانت اتبنت من عياله. موقع سكنه لازم يبقى قريب من موقع سكن بني إسرائيل عشان يتمكن من التقاط موسى من اليمن. القارئ المتدبر للقرآن هيكتشف بسهولة إن كلمة فرعون استخدمت في القرآن كاسم علم، وخصوصا في لفظ امرأة فرعون، حيث عرفت كلمة امرأة. ده غير إن لو كانت كلمة فرعون بتعني ملك، في الوقت ده هتبقى المرأة نكرة ولا يجوز اختصاصها بالحديث. بس لأن فرعون واحد بس ولأن اللفظ غير عام، تم تعيين اسم المرأة. وعموما في فيديوهات كتير بتتكلم عن فرعون كاسم مش كصفة. ده غير ان القرآن ما بيوصفش الكفرة والطغاة بالملك، وفي القرآن والتوراة ذكروا ان موسى نادى عليه بكلمة يا فرعون، فازاي هيبقى ده اسم فيه تفخيم او تعظيم؟ وفي التوراة اللي ذكرت اسماء الجميع بأعمارهم ونسبهم، ما ذكرتش غير اسم فرعون للراجل ده. من النقطة دي هنرتكز في بحثنا في الاسم في التوراة العبرانية فرع أو فارع، وفي السريانية فرعو. وبتحليل الاسم في اللغة الهيروغليفية هتلاقي في الاسم فارع هو اسم مصري قديم كان بيستخدم كتير جدا. وبتحليل أسماء الملوك المصريين هنلاقي خرطوشتين بيوضحوا نفس الاسم الملكين من ملوك مصر. ففي قائمة الملوك بمعبد أبيدوس الخرطوش رقم 21 بيحمل اسم فورع أو فورعون، والخرطوش رقم 23 بيحمل الاسم فرع أو خفرعون. الغريب بقى إن القرطبي ذكر اسم الملك صاحب الخرطوشة 21 بس باليونانية وهو كيبوس، على إنه فرعون موسى. والقرطبي تقريبا المؤرخ العربي الوحيد اللي ذكر اسم ملك حقيقي من ملوك مصر. تابعوا الحلقة الجاية ضروري جدا، لأن فيها هنقول مين هو فرعون موسى بالدليل القاطع وبالاسم كمان. وما تنساش لو عجبك الفيديو دوس لايك، وما تنساش السبسكرايب علشان تشوف الحلقة الجاية أول ما تنزل.